برشا قلاي برجولية اليوم فوق ال terrain شفناه. والله الحمد لله يا رب، الواحد عنده برشا مرتاح، ما لعبتش، حبيت برشا، حبيت شكت فيها، حبيت اليوم نجاوبهم في ال terrain. ان شاء الله نكملوا هكا، وان شاء الله الماتشات الجاية نكون حاضر كيما اليوم ان شاء الله. في ربح CSS اليوم وسنين نقص لي عند CAB، ما خلاش CAB تربح. إيه bon، يقول لك ديما تلعب مع جمعية كبيرة في terrain نتاعها مع جمهور هذايا اللهم صل يعني بيه، donc c'est normal باش تلقاهم motivés اكثر من اللازم نقولوا احنا. bon، وذول رينا اللي كانوا اليوم صحيح كانت يمكن عملت اكثر خطر منا احنا، لكن ماركيت بونتو وضيعت ثلاثه. نقولوا après tout اللي خلط اكثر الجول يربح، donc هي خلت اكثر منا، هي ربحت وكاو. مرزوقي، شفناك demi gauche، demi droit، attaquant، ربحنا لكن ما سجلتش. والله الحمد لله، واحد وين يحط المدرب يكور، المهم واحد قاعد يكور بالكدا. صحيح ما جاش هدف اليوم، ان شاء الله نكملوا هكا، surtout معناها نعملوا série باهيه نتاع انتصارات، خاطر كل ماتش توا يتحسب في ال course نتاع ال championnat. ان شاء الله نكملوا منتصرين، وان شاء الله ربي معنا، ان شاء الله ربي يوفقنا. حتى باش نحكيو على الجو في صفاقس وفي ملعب طيب الميري، انت جديد على ال groupe، شنو الجو تشوف فيه؟ والله من اللي قاعدة يعني على البنك وانا وليت نغني مع الجمهور. واحد الحمد لله دزونا بالكدا، ان شاء الله نكملوا هكا. هما ان شاء الله دزوا معنا، وان شاء الله نحن نعملوا المستحيل باش نفرحوهم ان شاء الله. واحد ديما يخدم ويستنى في l'occasion نتاعو باش تجيه. كل ما ندخل نعاون صحابي، الحمد لله اليوم دخلت وعديت ال passe تاع البونتو. واحد لازم يكون حاضر. اك شفت من اقل من دقيقة واحد دخل جاتو l'occasion، كان واحد ما جاش concentré تنجم معناها اكثر contrôle نعمل لها، والحمد لله une seule touche وتمكنا من الهدف، و le plus important 3 points. ان شاء الله ديما هكا ان شاء الله. الحمد لله، هذوما كلهم des observations d'après match، mais احنا ديما on procède par match، match par match. لعبنا نهار الاربعاء في جابس، جينا هنا comme d'habitude on a préparé notre match، mais جينا avec l'esprit aussi pour gagner. خذينا en considération نقطة مهمة برشا انه نلعب ضد adversaire اللي هو عنده presque 8 matchs sans encaisser aucun but. L'adversaire qui sait se déplacer، l'adversaire اللي هو نعرفه انا بالكدا، c'est l'adversaire اللي هو يعمل opposition كبيرة. L'un des principes de jeu اللي خليناهم اليوم هو اول شيء la patience، الصبر في المقابلة مع البحث على الحلول. En première mi-temps, on n'a pas trouvé beaucoup de solutions, mais quand même, بحثنا على الحلول هذه. Deuxième mi-temps, on a procédé pour un premier changement نتاع حسان، خرج ودخل عليه. On a pesé lourd sur la défense de l'équipe adverse. Je salue le CAB à l'opposition اللي عملها. C'était une opposition كبيرة برشا. Mais il y a une seule équipe اليوم qui mérite de gagner، هي le CSS، qu'on le veuille ou non. تعرفوا اللي احنا كل اسبوع قاعدين نغيروا في التشكيلة لانه مجبرين، لانه فما اصابات. اليوم على الاصابات اللي صارت كانت عندنا موجودة قبل، نزاد لنا ياسين مرياح في ماتش كابس اللي هو انصاب، وهذا قلناه قبل ونعاود نذكر بالنسبة للناس اللي تنسى انه قلنا post-CHAN، يعني après CHAN il y aura des blessures. On a eu une blessure نتاع ياسين مرياح et علي معلول يلعب avec une blessure parce que auparavant سليم محشبي مضروب. Et on a eu Karim Al-Awadi au cours de la CHAN, il s'est blessé. Et il lui faut encore au moins 45 jours اخرين à part اللي خذاهم comme congé. Les deux derniers matchs, c'était un grand وسيم. على ذاك لقينا في un autre rôle اللي هو مش متعود به محمد علي منصر، في un rôle اخر غير اللي كان فيه هو. منصر اليوم défensif وسكري قدام منصر، او مرة ثاني مرة. لا، مش défensif، هم يلعبوا، je vais pas dévoiler mes trucs، mais Soukari و Mansour يلعبوا dans un même registre presque. فهمتي؟ Mais c'est au niveau de l'animation. Mansour اللي est en train، je le salue، ما نحبش نتكلم انا فرديا، لكن je suis dans l'obligation d'ouvrir une petite parenthèse. Mansour, pour son deuxième match، الماتش بتاع جابس، الماتش هذايا c'est un Mansour qui se métamorphose. C'est-à-dire c'est un Mansour qui excelle في un autre registre que ال registre اللي كنا متعودين به مع منصور. منصور c'est un joueur اللي ظهر في les deux derniers matchs اللي هو très fort tactiquement aussi، et surtout c'est un joueur qui peut être agressif sportivement, ça c'est sûr.